هاي ma tisane ديال d'habitude، هادي بال fraise، thé vert، hibiscus. نتمنى تكون لاباس. اليوم vlog جديد mais ما بديتوش من الصباح. هادي دابا راه 17h30، j'ai fini. اليوم جمعه، عندنا واحد السواغي في الخدمه، ماشي سواغي، بحال after work soirée slash soirée. Et du coup, اليوم كنا télétravail انا ومنصف. Et là, je vais me préparer pour la soirée. On va profiter اننا نمشيو نديرو un petit tour centre-ville le soir. Faire un petit resto. Donc, je me prépare avec vous. نتمنى تكون لاباس عليكم. شحال هادي ما صورتش شي vlog. شعري يلاه غسلتو البارح، عرفتي راه vraiment وليت كنفكر sérieusement انني نقطعو parce que دغيا كيطول، دغيا طوال ليا. غادي نبدا بالسيروم ديالي، هادو ديال WC. دابا هذا الثالث اللي غنستعمل، استعملتهم ثلاثه، ماشي شي حاجه، ماشي شي حاجة الصراحه. غنساليه وغادي نشري هذاك ديال النياسيناميد ديال Ordinary، كان واعر وكيبان الفرق زعما sur place، غير هو كان كينشف شوية la peau. هادو ماشي nul nul mais عادي، ماشي شي حاجة زعما. En même temps, pour le prix, faut pas s'attendre à des miracles. غنساينو شوية يبس عاد ينشف، ماشي يبس، عاد ندير ma crème hydratante. كنستعمل هادي ديال زياخه، كتجي دايرة بحال هكذا، ريحتها واعرة، واخا ما عنديش مع الروايح في ال cosmétique، في les soins، mais هادي ريحتها زوينه. بغيت ندير شي حاجة colorée. J'ai craqué pour la dernière palette ديال Marion Caméléon. Elle est là. Elle est toute belle. فيها des couleurs pastel. خديتها surtout انا pour les couleurs pastel. اصلا واخا كون كانوا فيها d'autres couleurs كنت غناخدها الصراحه، لان c'est une personne que j'aime supporter, elle fait de magnifiques travail. Donc mais فاش شفت la palette, j'ai adoré هاد la rangée des pastels، وكتجي en fait complémentaire مع ال palette الاولى اللي كانت هي édition limitée. Mais d'ailleurs راه رجعتها لل stock الا بغيتو. Je pense que فاش نحط هاد الفيديو يكونوا déjà سالاو، mais en fait elles sont complémentaires, les deux palettes ديالها. Du coup là غادي ن appliquer ma crème hydratante. غادي نسربي، بقات لي غير نص ساعة pour me maquiller. انا عرفتي دوزت un temps fou باش نقلب على ال palette اللي بغيت ندير بها المكياج. غادي ندير primer. هادي شي une semaine ما درتش نقطة المكياج على وجهي. Et juste après غنستعمل، درت هاد ال primer ديال Catrice et puis غنستعمل هاد ال fond de teint ديال Stay ديال Essence. غادي نخدمو beauty blender. Il est assez léger، ما تقيش على la peau. ندير قطيره هاد ال concealer، كنستعمل هذا ديال L.A. Girl. غادي شوية ديال ال contour بهذا ال contour crème ديال Revolution. quand il s'estompe راه ما كيبقاش مغلوق بحال هكذا. هذا راه عندي في la teinte dark و je l'estompe tout le temps مع بهذا ال pinceau هذا. Je vais poudrer من تحت عيني. غادي ندير هاد la poudre هادي mate ديال Catrice parce que خفيفة وما كتماركيش هادوك الخطيطات من التحت. و pour tout ال visage غنستعمل هاد ديك la poudre ديالي lumineuse، poudre libre. هادي vraiment elle est très jolie le soir لان فيها واحد l'effet un peu scintillant très léger، ماشي بحال اللي كبيتو على وجهكم سقلي، ولكن المهم scintillant شويه. Donc غنبودري بها. غادي نستعمل هاد ال bronzer هذا. ساليت mon teint. Pour le maquillage des yeux غنستعمل هاد les deux palettes. هادي راه جبتها من قاع الخابيه، mais فيها واحد les couleurs اللي بغيت نستعمل. بغيت نستعمل واحد من هاد les verts وغنستعمل quelques fards من هادي ديال Makeup Revolution، غير هادو les scintillants حيتاش les mats ما كيعجبونيش بزاف. So غادي ندير المكياج ديالي ونرجع نوريكم. جيت لهنا parce que عندي luminosité مجهده باش نقدر نكمل المكياج، حيت في الليل مبقاش كيبان لي اش كندير واخا شعل الضو. So درت mascara et là غادي نصايب mes sourcils. كنستعمل toujours هاد les deux produits, ال Brow Cycle ديال W7, la pommade pour fixer, et puis pour le gel كنستعمل هادي ديال Essella. Voilà ال résultat. الحجبان vraiment غير structurيتهم, ما كثرتش بزاف ال produits. غادي ندير ال rouge à lèvres. درت هاد ال crayon هذا ديال W7 سميتو شامباني, و غادي ندير مع هاد lipstick ديال NYX وهذا سميتو Beauty Mark, c'est un peu marron. Voilà, donc j'ai porté هاد la robe, راه كنت وريتها لكم في انستغرام ملبوسه, نخليكم فيديو هنا ولا الصوره. Et du coup, j'ai porté mon sac هذا, غنجمع فيه داكشي اللي خاصني et je vais juste me parfumer. شحال هادي ما استعملت هاد ال parfum. Ouh, ça sent bon. نمشي نجيب ma bague, mais du coup j'ai porté ces deux bagues aussi, هادي و هادي. Voilà, كيجيو vraiment زويونين. Sacré Sarah. درت شويه ديال ال cardio et généralement ديما كنجي لهاد la petite salle اللي fermée, comme ça je m'entraîne tranquillement, même si je veux prendre des charges كناخدهم وكنجيبهم هنا. Mais aujourd'hui je vais pas utiliser du poids, غنستعمل غندير juste des squats avec le poids du corps, c'est tout. Ça fait du bien de reprendre صراحة. Ça fait un moment que ما جيتش, mais منصف motivاني. Du coup لينا كنجيو بكري الصباح قبل ما نخدمو, surtout les jours télétravail, كنجيو هكا مع 6, 6:30, comme ça on aura le temps باش كنرجعو ندوشو avant de bosser. نخليكم ندير ma petite séance. هاي غبرت عليكم غبره وحده, ولكن je me suis dit غنكمل ال vlog لان اليوم j'ai un rendez-vous واخيرا غنقطع شعري. كيبان لكم منفوخ وداكشي, mais حيتاش مشطو, comme ça فاش تجي تغسلو ليا ما تنتفنيش, لان à chaque fois كنغسلوه عند كوافيره ما تتمشطوش ليا قبل, وفاش كدير ليه الشامبوان كيتخبل وكتولي حالته حاله. ماشي نقول لكم اش من coupe غندير. لبست هاد ال pull هذا اللي كنت وريتكم في واحد الفيديو انستغرام commandيتو من Shein. نلبس manteau ديالي vite fait ونهز sac ي ونديكم معايا. Je vais prendre هاد le sac اللي كندي everywhere. خصنيش ننسى سواتي, تليفوني, mes écouteurs. J'ai hâte. عرفتي مبقاش نقطع شعري بشحال هادي, كل مره تنقول خلي بلاتي خلي بلاتي خلي بلاتي, دابا غادي نقطعو. De toute façon اصلا دغيا كيطوال, donc pas de risque à prendre. زعما حتى ما عجبتنيش la coupe بزاف, من بعد دغيا طلعت في راسي راه دغيا غيطوال. هاي عرفتي كنحس براسي, pardon, des écouteurs, كنحس براسي كان راسي فيه واحد الكيلو ودابا خفاف. Alors كيفاش جاتكم la coupe؟ عرفتي فوقاش ما قطعت شعري قصير بحال هكذا, مازال ما ولفتش la frange. خصوصا انني كنغسلو parfois deux fois par semaine, ça va faciliter la tâche et j'aime bien le changement. En fait باقا كتفرق ليا لان ما عمرني ما درت la frange, mais قالت لي la coiffeuse que à force انا نبقى نصايبها ما غاديش تبقى هنايا الفرقه. Voilà, قولي كيفاش جاتكم. المهم انا عجبتني. هاي هادو thé واعر, فيه واحد المذاق محمض لان داك hibiscus فاش كديرو في les tisanes عنده واحد le goût un peu acidulé, c'est trop bon. هادي دازت سيمانه باش قطعت شعري et depuis غسلتو شي ثلاثه د المرات, y compris hier, et normalement, si je veux avoir la tête sur ces photos, خاصني نبقى كل نهار نغسلو ونصايبو, sauf que c'est pas possible les jours où je suis en télétravail, c'est pas possible. قولي البنات اللي شعرهم قصير وكيتزيت دغيا كيفاش درتو؟ ما حيت انا c'est vrai que كان كيتزيت دغيا mais ماشي بهاد الوتيره. Depuis que قطعتو مع قصير وقيلا et كان lissé, je pense c'est facile ان يهبط le gras دغيا les pointes. Et du coup, franchement, البارح الخميس كنت مشيت sur site et du coup الاربع في الليل كنت غسلتو والصباح الخميس البارح صايبتو وكان nickel, mais là, voilà. Dites-moi vos astuces مالين شعر قصير اللي شعرهم كيزيت, واش حتى نتوما vous galérez autant que moi et c'est quoi vos solutions à part le shampoing sec? Oui, je compte bien utiliser beaucoup de shampoing sec, mais باش نبقى نغسلو نصايبو كل نهار, je vais détruire mes cheveux. انا غادي نجمع شعري, جيت باش نعطيكم update. En gros, عجبتني la coupe, ولا ساهل في الغسيل, ما كيتخبلش ليا دغيا كنصايبو, surtout مع ال lisseur اللي كنت وريت لكم en story mais عمري ما وريتكم في يوتيوب. J'ai acheté le lisseur platinium ديال GHD et il est في j'hésitais entre le GHD ou Steampod et après درت mes recherches, j'ai vu qu'il y a beaucoup de retours négatifs على le Steampod, donc j'ai opté pour le GHD et je regrette surtout pas. حتى فاش كان شعري طويل مازال ما قطعتوش كان كيصايب ليا شعري mais d'une vitesse incroyable. غير هو ما خصكمش تكثروا منه لان راكم عارفين واخا يكون lisseur غالي وما عرفتش داكشي راه غيحرق لكم شعركم الا بقيتو تستعملوا. اليوم الجمعه, c'est la fin de semaine, وبغيت ندير واحد شويه ديال le tri في البلاكار ديالي حيت y a beaucoup de trucs que je porte plus. صراحه هم عمرين ليا البلاكار و قلت pourquoi pas on le fait ensemble. جبت واحد ال sac ديال اكسيون اللي غنجمع فيه. كاينه البنات بزاف ديال les associations اللي تقدروا تعطيوهم البنات اذا كان في فرنسا وحتى في المغرب راه كاينين اللي تقدروا تبقاو ديروا le tri régulièrement, تعطيهم الحوايج اللي ما كتلبسوهمش ما كتستعملوهمش. انا هادي وقيلا لبستها شي مره وما عاودتش لبسها, donc غادي نحيدها. تقدروا تعاودوا تبيعوهم هنا مثلا في فرنسا, تقدروا تبيعوا sur Vinted, mais صراحه ما عنديش داك الخاطر ديال نبقى نحط article ونبقى نساين نساين. اللهم نعطيهم شي ناس اللي فهمتي في الحاجه ويقدروا يستافدوا منهم. Régulièrement كل 3 شهور كندير le tri في الحوايج. Si عندي شحال من حاجه, شحال وانا باغا نخوي عليا هاد البلاكار. غادي نوريكم حتى هذا ما كنلبسوش الصراحه وما غاديش نلبسو, عارفه راسي ما غاديش نلبسو. En plus كاين شي حوايج مبقاوش كيجيو قدي, so هذه فرصه مناسبه باش نخوي البلاكار. عندي من عام الفيل. انا ماشي من النوع, انا كان زعما عجبني شي حاجه ماشي من النوع اللي زعما تنفرط في حوايجي. عندي شي حوايج انا قدام, يعني مثلا هذا راه عندي من ال prépa ولكن عزيز عليا هذا حيتاش je sais pas اللون ديالو في الاول كان rose mais ما بقاش rose خلاص. حوايج اللي فيهم جافيل ولا مقطعين ولا شي حاجه نجمعهم à part. Je sais pas واش عارفينها, mais كاين بزاف les magasins كيديروا هاد القضيه, كدير لهم مثلا شي sac, un sac عامر بالحوايج وكيعطوكم un code promo اللي تقدروا تستعملوه في le magasin ولا sur un article. ما عقلتش, mais كاينين بزاف كيديروها. En fait, هاد الحوايج كاملين اللي تنعطي, c'est soit ما كيجوش مع ال shape ديال le corps ديالي اولا ما كيعجبونيش, ماشي حيتاش قدامو ولا من غير هذا اللي قديم صراحه شحال هو عندي, ولكن ما c'est juste حيت ما كيجيونيش. هادي صراحه زوينه, j'aurais aimé ان تكون تجيني زوينه, mais ما كتجينيش زوينه مع la forme ديالي. كتبيني je sais pas, كتبيني مشكرفه. لان الثوب ديالها واقف، ولكن هي de très très bonne qualité اللي كنت شريتها من Shein، mais dommage ما كتجينيش صراحه. جربتها مع السروال، مع un pull، جربتها مع une jupe، mais هادي صراحة en particulier ما تجينيش كاع صراحه. donc je préfère نعطيها شي وحده تستافد منها، surtout انها صحيحه وباقا جديده، زعما نقول لبسها شي جوج ولا ثلاثة المرات. هاد la jupe كانت عزيزه عليا، ولكن صراحة هادي فاش كنت يلاه شريتها ما كانتش كتجيني، حيتاش elle taille trop petite هاد la jupe ديال Shein، et encore maintenant que زدت في البوا ما بقاش كتجيني كاع. so باقا جديدة صحيحه، غادي نجمعها. هاد جوج غادي نعطيهم. هادي ما بقاتش كتجيني، وهادي طلعت لي في راسي حيت لبستها بزاف بزاف بزاف، وباقيين جوجهم صحاح. هادي كنت شريتها فاش كنت خدامه في Quiksilver. Les robes ديال Roxy sont de très bonne qualité. هادي à chaque fois كنت كنلبسها j'ai que des compliments، حيتاش les motifs ديالها vraiment زوينين. صراحة ما بقاش كتجي قدي. هادي هي راه لبستها بزاف تا طلعت لي في راسي، ما بقاش كيعجبوني هاد style ديال les robes، و je galère مع البنات اللي عندهم مشاش راه يعرفوا. شوفوا الزغب المشاش، شتي؟ واخا تدوز عليها ال rouleau 7000 مرة وتصبنا 7000 مرة تيلصق فيهم الزغب المشاش. وليت je fais très attention quand j'achète des vêtements، خصوصا ديال زعما اللي غنخرج بهم، مال البيجامات ماشي مشكل، ان le type ديال ال tissu ما يكونش كيجمع الخمله بحال هكا. المهم je pense في les robes j'ai pas grand chose، parce que généralement mes robes elles durent dans le temps avec moi. الا ما زعما صغاروش عليا، زعما قليل فاش يطلعوا لي فراسي ان عندي بزاف كل مرة شنو كنلبس. هادي par contre je sais pas، j'hésite صراحه. هادي ما عمرني لبستها وخرجت بها. هادي شريتها من روكسي، هادي même pas واحد les deux جوج ديال الاصيوف. كنت مشيت نشوف، مشيت دوزت des vacances ودزت نشوف mes anciens collègues وقالوا لي يلا دي second choix، et j'ai pris beaucoup de trucs. كنت شريتها هي وهادي. هادي je n'arrête pas de la porter، هادي واعره، هادي راه تكون شفتوها 7000 مرة كنلبسها، كتعجبني بزاف. mais هادي ما en fait كيفاش تخيلتها ماشي كيفاش تخيلتها. دابا هنايا ما جاياش bien cintrée، جاية هابطه. ما عرفتش كيفاش نقول لكم. عرفتي، هادي خليتها نقيسها شي نهار ونعاود نقيسها ونوريها لكم ونقول peut-être نبدل الراي ديالي. ولكن هادي من هنا واحد هادي هلا ما لبستهاش هاد الصيف، غادي زعما نتخلى عليها. c'est juste عمرني ما لبستها، زعما قلت غير نجرب نلبسها، peut-être نبدل الراي ديالي. mais bon، je pense j'ai fait le tour. ماشي grand chose، غير شي شوية صراحة الحوايج، mais c'est bien انكم تدخلوا البلاكار ديالكم régulièrement. mais je sais عندي شي حوايج هنا في هاد القنت، كيبان لكم الكرسي حتى فوق هاد ال placard. J'ai du mal مع الحوايج اللي يكونوا طويلين ومحطوطين، لان à chaque fois تنجيب شي حاجة كلشي كيترون ليا. J'aurais aimé ان تكون la possibilité ديال ان كاع حوايج يتعلقوا كاعهم، c'est beaucoup plus facile، mais dommage البيجامات وداكشي ما يصلحش تبقى تعلقهم. اصلا ما عنديش l'espace باش نعلق كلشي. هاد le pull ديال Shein اللي واسع كبير، صافي خدا حقو، سميتو لبستو تا شبعت. عندي مشكل مع les pulls اللي تي هنايا تيكونوا طالعين، وهذا طالع بزاف، et une fois كنحيدو à chaque fois تنلبسو تنمرض. so قلت ما غاديش نبقى نشري الحوايج اللي طالعين بزاف، ال col ديالهم غليظ. واحد البيجاما عندي من ايامات ما نعرف، حيت الصراحة je fais le tri régulièrement في الحوايج ديال الزنقه، mais هادو ديال الدار كنساهم mais هادي ما كتجينيش. هادي فاش كنت باقي كنلبس XS فاش يلاه فرنسا. Surtout هنا عندي شي سراول ما بقاوش كيجيو قدي، مثلا هذا البيض هذا c'est bon مبقاش كيجيني. كاين هاد la robe اللي فاش كنت شريتها الصراحة لبستها quelques fois صراحه، mais ما عجبتنيش ال shape ديالها، ما كتبان، ما عرفتش، je sais pas، ما كتعجبنيش. so غادي هي نجمعها. واحد السروال هذا كنت كومونديتو، تا هو راه باقي جديد، ها هو كنت كومونديتو من Shein، تا هو il taille petit. الصراحة السراول في Shein يا ربحه يا ذبحه، نتوما وزهركم. وهذا كان il taille trop petit، en plus il n'est pas élastique، il est vraiment trop trop rigide. C'est un jean noir باقي جديد، so تا هو. غادي نجمعو، صافي، غادي نحطو ليه حتى نديه. Voilà، ساليت. فاش كنت كنطوي j'ai repéré هاد les deux trucs تا هما اللي غادي نعطيه. هذا c'est un t-shirt ديال Zara وهاد la chemise ديال Shein اللي تا هي لبستها تا صافي باقا صحيحه. زعما بعض المرات les articles Shein زعما ما سمحتيش فيهم ما تيوقع لهم والو، ما تيتقطعوا. ما حتى هي غادي نزيدها. طويت هاد الشيء هذا، ستفتو، organisé تو les trucs que je porte le moins، درتهم لتحت et cetera et cetera et voilà. وقيلا غنسد ال vlog هنا، غادي فيه 100 عام. نتمنى تكون دوزتوا معايا وقيته زوينه. انا غنقول لكم تهلاو فراسكم بزاف ونتلاقاو vlog جاي ان شاء الله.